مفهوم، لأنه لما تلعب مع ريال مدريد تلعب مع المنتخب الإسباني قيمتك المالية ستكون أكبر بكثير من أنك تلعب مع المنتخب الإسباني المغربي وتلعب مع نادي ريال مدريد. الخسارة لولا يامال والمجهود الفردي في الهدف الجميل الذي سجله في آخر دقائق المباراة لكان برشلونة على الأقل قد تعثر. السلام عليكم سيادنا، نتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، صيامكم وقيامكم مقبول وتقبل الله منا ومنكم إن شاء الله. قالوا لك نعمس في حظيرة الكبار إبراهيم دياز بالانضمام ديالو للمنتخب الوطني المغربي القيمة السوقية ديالو غادي تطيح. الأفضل له أنه يلعب مع المنتخب الإسباني ولا يلعب مع المنتخب المغربي، غير حقدا من عند أنفسهم كما حنايا ديما متعودين عليهم. هاد الناس مراد بشي حاجة سميتها المغرب، مراد بأي إنجاز كيحقق المغرب كيبغيو يبخسوه باي طريقه ويسفهوه ويردوه شي حاجه صغيره. وغادي نقول لكم غير تهناو وارتاحوا. الانضمام ديال ابراهيم دياز للمنتخب الوطني المغربي عطى واحد الاشعاع اخر للمنتخب الوطني المغربي والكره المغربيه في العالم. كاع المحبين ديال ريال مدريد غادي يبداو يتفرجوا في المنتخب الوطني المغربي غير حيتاش فيه ابراهيم دياز. وبالنسبه لاسبانيا اللي ديما كتعناو بها في جميع الملفات حتى في السياسه كتلقاهم ديما جهه اسبانيا ضد المغرب غير باش ما يردش سبته وميليليا. بالنسبه لاسبانيا يا اشقائنا الجزائريين وقيل راه كانت لاعبه ضدنا في مونديال 2018 بروسيا وبزز باش تعادلوا معنا لولا تدخل الفار وديك الكلمه الشهيره اللي قالها مرابط في حق الفار. وكذلك عاودنا سلخناهم وعطيناهم من الخا ديال العصا في 2022 في قطر وانتم جالسين كتفرجوا من خنشله وكتفرجوا من الجي العاصمه كتفرجوا في التلفازه بطبيعه الحال حيتاش المنتخب ديالكم ما تاهلش وما توفقش. علاش؟ الجواب ساهل وسهل بزاف، مادامكم حاضينا وربي عاطينا وانتم غادي تبقاو جالسين في ديوركم كتفرجوا من دياركم وحنا غادي نمشيو للبطولات وغادي نشرفوا المغرب اولا ثم افريقيا ثانيا ثم العرب ثالثا. قبل ما نباشروا في رد الفعل ديال الاعلام الجزائري حول انضمام ابراهيم دياز للكتيبه ديال الركراكي ولا المنتخب ديالنا مرعب غادي يخلع عليا الغاشي، اي منتخب غيجي قدامنا غادي نقولوا ليه بسم الله تفضل طلع تعبر من الاخر. خويا المغربي اختي المغربيه ما فيها باس الا عطي على هذاك لايك غادي تعاونني بزاف باش ينتشر هذا الفيديو على اوسع نطاق، وما فيها باس الا بارطاجيتي مع اصحابك وحبابك الا عجبك المحتوى بطبيعه الحال. ولك جزيل الشكر ولك جزيل الشكر اختي المغربيه، شكرا بزاف. ما نعرفش خيركم فين غادي نديروا. وشكرا للناس اللي كيخليو لي ديما التعليقات ديالهم باش نكونوا موضوعيين مع بعضياتنا. راه قالوا كلام زوين على ابراهيم دياز واشادوا بالاداء ديال ابراهيم دياز ولكن مع ريال مدريد ولكن مع المغرب لا هذه ما يمكنش. لما حقق 23 مباراة دون خسارة، نسخة رائعة يقدمها لنا أنشيلوتي. ريال مدريد طبعا المرشح الأول للفوز بالدوري الإسباني ومن أبرز المرشحين أيضا للفوز بدوري أبطال أوروبا. صح محمد كما تكلم امين مقبل أنشيلوتي محمد المدرب أنشيلوتي يقوم بعمل كبير في هذا النادي، يعني يحكم زمام الامور بشكل جيد خاصه وين هناك تشكيله ثريه، هناك مزيج بين اللاعبين الشبان وبين اللاعبين اللي عندهم خبره على غرار كروس مودريتش. ونشوفوا عوده كامافينغا في وسط الميدان اعطت يعني دافعا كبيرا لريال مدريد في هذه المباراه. مباراه كبيره. كامافينغا محمد لاعب متعدد مناصب، يلعب لك ظهير ايسر، يلعب لك وسط ميدان دفاعي، وسط ميدان على الجهه اليسرى. هذا شيء جد مهم بالنسبه في خاصه لبعض الفرق والنوادي الكبيره، لازم يكونوا لاعبين يكونوا متعددي المناصب، خاصه فالفيردي وين مودريتش لعب كرقم 6، فالفيردي لعب وسط ميدان على اليمين، كامافينغا على اليسار، وخاصه لويس ايضا دياز لاعب دياز راهو يمر بفتره جيده. ابراهيم دياز على كل حال ريال مدريد يعاتب الاتحاد الاسباني اليوم يميد على تقصيره في اداره ملف ابراهيم دياز. ما القصه؟ اختار رسميا المنتخب المغربي واعتقد بانه سيجلب اضافه كبيره وكبيره جدا للمنتخب المغربي. ابراهيم دياز لانه لاعب ممتاز جدا. كانت فيه بعض الاتهامات على الاهتمام اكثر بلاعبين الواعدين في صفوف نادي برشلونه اكثر من ريال مدريد بسبب قضيه ابراهيم دياز. ابراهيم دياز غادي ينتظر لويس دي لافوينتي، لم ياخذه الى الالعاب الاولمبيه الماضيه، لم ياخذه بعدها الى اي مكان اخر
في المنتخب الإسباني، انتظره إلى غاية شهر مارس هذا من أجل أن يستدعيه، لكنه لم يحصل على الضمانات ليقرر بذلك رسميا تمثيل حسب صحيفة ماركا تمثيل المنتخب المغربي انطلاقا من تربص شهر مارس هذا. سيلتحق إبراهيم دياز بشوف إضافة كبيرة إضافة كبيرة وكبيرة جدا، لاعب ممتاز جدا، لاعب رائع، سريع جدا، قوي جدا بدنيا، مراوغ من الطراز العالمي. تطور في ريال مدريد هذا الموسم في الكثير من المباريات كان وراء الحلول، سواء بالتمريرات الحاسمة أو بأهدافه المارادونية، يسجل أهداف مارادونية أمام لايبسيتش. هدفه هو الذي أهل ريال مدريد في مباراة الذهاب رغم الأداء السيء للريال. أمام فياريال أيضا هدف من وسط الميدان بعد انطلاقة راوغ 3 لاعبين ثم وضع الكرة في الشباك. لاعب رائع. ذكرنا إيسكو. لا هو سريع. إيسكو سريع ومراوغ. لا في طريقة التعامل تاع المدرب، يعني دائما ما يكون جوكر، دائما ما يكون يعني احتياطي. هو استغل هذا الموسم، استغل غيابات بيلينغهام الذي عوقب بالغياب عن مباراتين، مباراة سيلتا فيغو بالأمس ومباراة أوساسونا المقبلة. قدم مباراة جيدة بالأمس، لاعب صراحة سيقدم الكثير من الإضافة للمنتخب المغربي في المباريات المقبلة. نعم. لاعب محمد لاعب مهاري، لاعب يلعب كرة قدم جيدة وتطور. محمد هو لما تشوفه لما كان في ميلان آسي طريقة اللعب تاعه ما كانش مثل هذه، ما كانش يعني سارع بمثل هذا المردود اللي راهو فيه في فريق ريال مدريد، خاصة من المورفولوجية تاعو البدنية. محمد لما نزع القميص تشوف باللي لما كان في ميلان آسي ليس اللاعب اللي راهو في ريال مدريد. ريال مدريد محمد معروف أن اللاعب اللي يكون فيها لازم يطور نفسه، لازم يعمل كثير، لازم يعطي الإضافة الزائدة، لأنه لو ما تمتش هل ستندم إسبانيا لأنها لم تهتم كثيرا بإبراهيم دياز وتركته للمغرب؟ أكيد ما عندهمش لاعب بمواصفات إبراهيم دياز. إذن ريال مدريد محق لما اتهم الاتحاد الإسباني بالتقصير، لأنه ريال مدريد شوف الأندية الأوروبية تفضل أن يلعب لاعبوها أن يلعبوا في منتخبات أوروبية على أن يلعبوا في منتخبات إفريقية أو عربية. هذا أمر مفهوم، لأنه لما تلعب مع ريال مدريد تلعب مع المنتخب الإسباني قيمتك المالية ستكون أكبر بكثير من أنك تلعب مع المنتخب الإسباني المغربي وتلعب مع نادي ريال مدريد. في كأس إفريقيا راح تفقد اللاعب مدة شهر كامل، وشهر في فترة حساسة. الشهر يعني ربما الأبرز والأخطر في الموسم تفقد فيه اللاعب، ولازم النادي يتعامل مع السفريات تاع اللاعب. أكيد. لو يسافر إفريقيا راح يكون عنده جهد. أريد أن أعرف كيف سيتعامل ركراكي الآن مع قدوم لاعب بوزن إبراهيم دياز. هل سيعتمد عليه وسيضحي مثلا بزياش، أم سيعتمد عليه في خط الوسط، أم يعتمد عليه في خط الوسط؟ ما رأيك؟ لا خط الوسط أو قدام مشكل أغنياء، بروبليم دو ريش، يعني عنده بزاف لاعبين ثراء تعداد ويعرف المشكل أين سيضع كل هؤلاء اللاعبين. هذا شيء إيجابي، خاصة أن المنتخب يحضر كأس أفريقيا 2025 راح يحتضنها هو. أعتقد بأنه سيضعه ربما خلف المهاجم من أجل منح الفرصة أكثر للزياش على الجهة اليسرى أو الجهة اليمنى، ولاعب آخر على الجهة اليسرى، ويوسف نصيري أكيد راح يكون هو قلب الهجوم، ويوضع لاعبين تحته وناحي مع لاعب آخر في الاسترجاع. لذلك لكن أمرابط ربما، لكن الشيء المؤكد هو أنه سان بروبليم دو ريش كما قلت لك، مشكل أغنياء بالنسبة لوليد الكراكي، لأنه لاعب ممتاز جدا إبراهيم دياز. نعم. جماهير ريال مدريد تتضامن مع جود بيلينغهام. إن جامي أفيشي بلان، يعني ما تعمرش الشبابيك مغلقة حتى في مباراة الكلاسيكو في الذهاب في المونجويك. لما تشوف أرتيتا الموسم الماضي محمد كنا نقولوا لازم له لاعبين ذو جودة عالية، لازم له لاعبين أكثر يعني جودة من هاد اللاعبين اللي راهم عنده. مع هذا تشوف أن أرسنال اللي ماشي فريق اللي ينتدب لاعبين كبار، انتدب ديكلين رايس، انتدب عدة لاعبين اللي يعطوا في فريق أرسنال، والآن راهم ينافسوا. الموسم الماضي نافس إلى الرمق الأخير مع السيتي، وهذا الموسم راهو متريد الترتيب. هذا شيء محمد اللي يخلي أي مدرب كبير لازم له لاعبين كبار محمد فوق ارضيه الميدان. لو تشوف المدربين اللي راهم يمدوا في اداءات كبيره واللي راهم يبدعوا من الناحيه التكتيكيه ويبدعوا من الناحيه التقنيه، دائما ما تشوف عندهم جوده في اللاعبين. نعم. عندهم لاعبين متعددين المناصب، لاعبين شبان، لاعبين مزيج في المزيج بين الشبان والكبار السن، على غير مودريتش. لما تشوف أنشيلوتي عنده مودريتش، كروس، هادو لاعبين اللي عندهم خبره راح يأطروا هاد اللاعبين الصغار. هل ترشح برشلونة
لتجاوز نابولي والتأهل إلى الدور القادم في دوري الأبطال؟ يقدر محمد، لأن حتى نابولي ما راهوش يمر يعني بفترة جيدة هذا الموسم. أمين، هل تتوقع مفاجأة من نابولي؟ شوف، لعاملين أتوقع أن تكون هناك مفاجأة. الأول هو الأداء الكارثي الذي يقدمه برشلونة في آخر المباريات خصوصا أمام مايوركا. تخيل أن برشلونة نجا من العديد من الأهداف، نجا من الخسارة لولا يامال والمجهود الفردي في الهدف الجميل الذي سجله في آخر دقائق المباراة لكان برشلونة على الأقل قد تعثر وتعادل. نعم، تضييع ضربة الجزاء من غوندوغان على غير العادة مقابل تألق حارس نادي مايوركا الذي يتواجد في نهائي كأس الملك. نعم. سيواجه أتلتيك بلباو. العامل الثاني يا محمد هو عودة نابولي في آخر المباريات مع مدربه الجديد. تخيل أنه فاز على الغريم يوفنتوس بهدفين لهدف، فاز بسداسية أمام مونزا. يعني هذا الفريق حتى تعثر، ولكن تعثر، اسمع يا ميدو، ولكن كان الطرف الأحسن وكان أفضل بكثير في المباراة الأخيرة أمام تورينو رغم التعادل. ضيع فرص بالجملة نادي نابولي، كان جيدا جدا لكنه لم يكن محظوظا في ذلك اللقاء. لذلك يا ميدو عليكم أن عليهم هم من سيلعبون، نحن نشاهد خلف التلفاز. بركة الهنايا يرحم بابك. مهم المغرب يخسر، المغرب يربح، المغرب يجيب برايم دياز ولا يجيب اللي بغى يجيب، يمشي اللي بغى يمشي، وما انتم اش دخلكم؟ السؤال اللي كيطرح راسو، علاش الجزائري حافظ التشكيله ديال المنتخب الوطني المغربي، حافظ الاحتياط، حافظ التكتيك ديال وليد الركراكي، الطاقم التقني، الطاقم الطبي، حافظ الشاده والفده على المنتخب الوطني المغربي، بينما حنايا المغاربه وكنهضر غير على راسي فوت لي محرز وبلايلي حيتاش فضحونا به الشيامات على ذاك الهدف اللي ماركا على المنتخب الوطني المغربي وقيل في البطوله ديال كأس العرب، فضحونا به راسنا. هذوك الجوج اللي عارفوا المدرب ديالهم تفوت لي هذوك الجوج نتلف، ولكن هاد الناس حافظين كل شيء سبحان الله. تحيه للاشقاء الجزائريين الاحرار، ما كنهضرش على هاد صحافه الزيكو بطبيعه الحال. على العموم الله يهدي النفوس والله يطيب الخواطر. خوتي المغاربه الا وصلتوا معايا حتى لهنايا ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. غادي تعاوننا بزاف الا كليكيتي على هذيك لايك وبارطاجيتي مع اصحابك وحبابك فضلا وليس امرا، لا غالب الا الله. السلام عليكم، نتمنى لكم رمضان يدوز عليكم بخير وعلى خير وتحققوا جميع الأمنيات ديالكم. طهلوا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.